واش الجارات، مرحبا بكم كاملين. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى باللي كلشي يكون جا من ال terrain بخير وعلى خير، وتا شي واحد ما طرات ليه شي حاجه. كيف ما كتعرفوا، اليوم عندنا تقسينا من ربع النهائي ديال العصبه، عاوتاني نفس السيناريو مع نفس الفرقه، مع نفس الاكراهات، مع نفس الشوهه، مع عاوتاني مع شماته اخرين، غير تبدلوا شماته بشماته. voilà ان الراجا باقا كتعيش واحد المشكل اللي عمرو غيتحيد منا مهما باقيين واحد الناس خايبين كيحاربوا فيها. كيف ما كتعرفوا ان اليوم شفنا واحد المهزله، ان اليوم عاوتاني نفس السيناريو. ما غندوي على تحليل لا والو، غادي نناقشوا غير بالعقل الحوايج اللي بانوا. انا دابا لا جيت من ال terrain، كيف ما كتشوفوا شو الصوت ديالي ما كاينش. يعني واحد الحاجة اللي الشيخ انا من نهار عقلت على راسي كنمشي لل terrain عمري شفت ان كاينه شي قوة رهيبة بحال اللي كانت اليوم. ان التصفار، تخيل قوة التصفار، انا ما بقيتش كنسمع والو، انا ما بقيتش كنسمع راسي. قوت كنشوف رجاله كبار كيصفروا كيغوشوا. ان صاحبي اليوم شفنا واحد الديكور اللي ما يمكنش. تخيل معايا صاحبي، شفنا ان الناس، ان النص هذاك الجمهور اللي كان داخل بحالو كان بقى برا، بوراقي ديالو بكل شيء ديالو بقى برا كيضرب فيه الامن. فهمتيني ولا لا؟ الناس جاية من كاع العالم، جاية من كل شيء انها تشجع الراجا وتفرج في هذا الاهلي، ربما تكون شي حاجة. اذا بينا كنشوفوا ان الجمهور دار واحد الضغط اللي خيالي، والناس اللي تفرجوا في التلفازه راه شفتوا انه واحد الضغط اللي جمهور، اي جمهور في العالم ما كاينش بحال هذا جمهور الراجا بهذه الطريقة اللي شجع اخويا، مع احتراماتي كاع الجماهير. ولكن باش تشوف 90 دقيقة بنادم كيغوت اصاحبي، تخيل انا مبقيتش كنسمع والو. تخيل الشناوي كنشوف ال dégage كيبغي dégager رجليه يفسلوا عليه. تخيل كيما كيلعب الاهلي les passes كيبغيو كيعطيو غالطين اصاحبي، تلفوا tactiquement physiquement ذهنيا ما كاينينش اصاحبي. اذا شنو بقى؟ الجمهور دار اللي عليه، شنو بقى؟ بقى هاد الفرقة الرجاء البيضاوي. نشوفوا دوك اللعابه شنو كاين. voilà كنشجعوا في دوك اللعابه، كنسيبورتيو، بنادم كيغوت السير هادي من الاول حتى الاخر، كلشي شجعناه. ملي كيجي واحد البينالتي اللي جبتي بواحد الطريقة اللي صعيب انك تجيب بينالتي ولا انك تماركي بعد المستوى ديال الفريق الرجاء البيضاوي، جا واحد البينالتي اللي جبنا بزز وضغطنا على الحكم وما عرفت شنو هو، وعطانا ضربه جزاء. ضربه جزاء كتضيع انها ماشي مشكل، ولكن في هاد الظرفية لانني كنقول انني باغي عصبه ما خاصهاش تضيع، خصوصا انك درتي ماتش كارثي في القاهرة خسرتي ب2-0، وانه ماتش كارثي هنايا انك ما خلقتيش فرص بزاف ويجيك بينالتي وتضيعوا بهذيك الطريقة. اسمح لي، يعني راه ما يمكنش ان الواحد يسامحك. حنا ماشي كنقلوا من قيمة بوزو، كنقلوا من قيمة المدرب ومن قيمة اللاعبين كاملين، حيت كان خاص واحد اللي يهز المسؤولية، اللي عارف راسو غادي ماركي لنا داك البينالتي، حيت داك البينالتي فهاد الزقل سالات الكره، يعني عند كلشي، لا عند الجمهور، لا عند اللعابه اللي طالعوا ذهنيا ما كاينينش في ال deuxième mi-temps، ولا عند الاهلي اللي تقوات ذهنيا زادوا تاقوا في ريوسهم ودخلوا حسن من الشوط الاول. voilà الاقصاء عادي والخسارة حاجة وارده، يعني حنا عارفين هادشي قبل ما شجعنا الرجاء، عرفنا كاينه خساره، تعادل، اقصاء، رباح. هادشي حنا ما شوف هي كرة القدم، يعني خويا رخف على راسك وارتاح وديها في وليداتك ولا ديها في الخدمة ديالك ولا شي حاجة أخرى. هذه غير كرة القدم باش كنفرحوا. اليوم ما كتبش لك أنك تفرح. voilà غنجيو غادي نرجعو السينتا، غنشوفوا الإكراهات اللي كاينين. اجي اخويا، يعني نفس السيناريو كيتعاود، كيقول لك اللي كيبغي يزرب كيتعطل. حنا بغينا نزربوا اننا نجيبوا عصبه بعد الانتكاسه ديال العام اللي فات، استقنا طحنا في نفس المشكل. السبب فين كاين؟ السبب هو اننا ثقنا في واحد الواحد اللي سميتو الهضره، راس مالو غير الهضره، انه نهار شد المايك يعني بدا شنو؟ بدا كيقول انا وانا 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 وانا، فهمتيني ولا لا؟ انا غنجيب، انا غنحيد كرارس، انا هادي غنجيب لكم اللعابه، غنجيب لكم هادي. في الاخر بدا يقلب لينا على اللعابه اللي كاملين عندهم عقد حر، كاملين ما مسينين مع حتى شي فرقه. وانت عارف اللاعب اللي ما مسينين مع حتى شي فرقه معروف انه كيكون زرق، ما يمكنش فرقه تخلي لك لعاب كواري طلقوا لك libre. voilà جيب شي كرارس، جيب شي كرارس كثر من كرارس دول العام اللي فات. العام اللي فات على الاقل اننا ماركينا بيت اللي هي على الاهلي، وماركينا هنا، ماركينا على جوج. نتخيل aller-retour في اكفس احوال ديال الاهلي كفس من العام اللي فات، وانك صاحبي باش ماركيش على بيت، يعني تلا الدرجة ما يمكنش. يعني التسيير ديال المقابلة لا في ال aller لا في ال retour من المدرب اللي ما كانش لاعب اللي واقفين عليهم. يعني في هذه المقابلة خصهم يبينوا لي، ماشي تبين لي ضد التواركه وتبين لي انايا ضد طنجه وتبين لي انا ضد فرق اخرين ناقصين وتجي تقول لي انا كاين انا كاين. بين لي في هذا الماتش هذا، هذا الماتش هذا هو اللي بغي، هذا الماتش هو اللي بغيتك انايا تكتب التاريخ وتهز الراجا، تهز الاعلام من فوق، فهمتيني ولا لا؟ الراجا تاريخ، الراجا راه قبل واحد الوقت راه كانت الراجا كانوا كيشجعوها 5 الناس 6 الناس، كانت كتمشي تجيب القاب، ما كانت كتعاون على الجمهور لا حتى شي حاجة، ما كانت كتعاون على الجمهور يصرف على حتى شي حاجة، كانوا كيمشيو كيجيبوا الالقاب، بنادم تيصفق عليهم، باغيين شوف باغيين غير اللي يشجعهم واللي يعطيهم شي حاجة زوينة. هاد العام هذا ولاد الاعوام اللي كنشوفوا ولاد الجيل هذا كيشجع الراجا، كيصرف عليها، كيتقاتل، كل شيء، كنشوفوا العكس صحيح. اننا كتشوف ان الجمهور مدير كثر من جهده، كيدير les cartes، كيشري ticket، اغلى ticket كاين في المغرب ولا كاين في شمال افريقيا ولا كاين في l'Afrique، كنشوفوا انه كيحضر بكثافة، كنشوفوا كيشري les produits، كنشوفوا كيجي يشجع، كنشوفوا كيتقاتل وكيجيو بزاف ديال الحوايج، ولكن ما كاينش جواب. انا كنشوفوا السي الهدهودي اللي راجع تلاقى في المطار مع اللاعبين ديال الوداد وقال لهم صعيب نرجعوا، يعني واش اللاعب كيقول بهاد الهضرة هذا، كيقول بهاد الفكر هذا، كيقول لي صعيب نرجعوا، يعني هنا كتسالي الكره. اننا كنشوفوا باللي واحد الرئيس اللي هو رئيس ديال فريق الرجاء البيضاوي اللي كور في السلطات 20 مليون، اللي جمهور الرجاء كاملين كان اللي ساهم 200 درهم 300 درهم وجمع له واحد القدر ديال المال، وعمر كانت الطلبة بحال هكذا ديال الرجاء معنا، ويجي في الاخر ويضرب لك كلشي في ال zéro ويقول لك ان جمهور الاهلي احسن من الرجاء، ان جمهور الاهلي اللي كمالو كيقول هلا هلا بلا هلا قال لا هلا، زرقين ما كيعرفوش يشجعوا، الفرقة ديالهم كتسلخ في الفراقي، وانت اللي 90 دقيقة طبل ديال ودنك تتقبلك وانه ما كتشوف حتى شي كلمة زوينة مع هذا الرئيس ديالك اللي رئيس ما عرفناش مين جا، الرئيس شكون دارو الله اعلم، اش خلى واحد قال لك راه شوف راه حمار يتسرح، قال لك واحد جا في ماتش واحد انه حضر في ماتش واحد عطى فيه 300 مليون، قال لك راه تما تعيق صاحبي، ومن وراه ولا كيطلب ندير الراجا معانا، شحال جمع في الراجا معانا؟ جمع فيها صاحبي 200 مليون ما 300 مليون، واش هذا يعول عليه؟ اللي كيبان ليه libre كيجيبو مكذوب، ناس كتسنى في حدراف مشى جاب لهم حدراف شارف، ناس كتسنى في لعابه في المستوى في مهري ديال حسنية اكادير مشى جاب لعابه زرقين، الناس مشى جاب لهم حفيظي سالا، مشى جاب لهم وردي فيه اكتئاب، مشى جاب الزرهوني اللي كنعولوا عليه، لا ما كاينش، فهمتي، مختفي، مشى جاب لعابه اللي لا يعول عليهم، الا قارنتيهم بالاهلي ما كاينش اصاحبي، مشى جاب مدرب les palmarès ديالو ما كاينش، مدرب ما عندوش القاب، مدرب ما عندوش خبره انه في هذا الميدان ديال الاندية في ال Champions League، كيعرف هو الراس وقال لك غنتحمل المسؤولية. يعني جا انا تخيل ان رئيس كيجيو عندو اللعابه كيقول لي خلصنا، كيقول لي ما نخلصها فلان وفلان وفلان، ولاو خاسرين لنا ضد الفتح 3-0. عندنا رئيس عمري شفت شي رئيس كاع المنابر داز عليهم، عمري شفت شي رئيس كيهضر بواحد الطريقة اللي ما يمكنش ديال القيجيه. رئيس راه كيكون عنده واحد البروتوكول كيفاش كيهضر وكيفاش كيوصل ال message، واش فهمتيني ولا لا؟ جيتي طلع درتي ال buzz كلشي ولا كيعرفك، درتي ما بغيتي تفليتي على الجمهور، في الاخر جيب شي لعابه بحال هكذا. حشوم عليك وغندعوك الله، هذه كلمة انا كندوي على راسي، غندعوك الله، حيت هذيك الهضرة اللي قلتي النهار الاول ما طبقتيهاش اخويا، فهمتيني ولا لا؟ ما طبقتيهاش. راه عيب اصاحبي، قبيلة كتشوف اصاحبي تعرف شحال ديال البشر بقى برا، راه كلشي بال ticket ديالو اصاحبي، كلشي بقى برا صح، راه لا يعقل اصاحبي الناس جاية تسيبورتي الراجا وتبقى برا بحال هكذا. علاش؟ باش يجيو يشجعوا دوك اللعابه وتجي تبيع لهم الوهم. انا اجي نقارنوك اسيدي، اجي انت اللي غتدافع عليه، اجي نقارنوك. طنجه كانت غطيح الوضعية ديالك في اسم الراجا، كانت غطيح عندها جوج نقاط، جا رئيس غير في الشطر الثاني ديال هذا العام هذا. السي محمد جبت الشكاره، ما استناش جمهور طنجه، ما قالش لي غندير لكم 50 درهم، كيدخلوا ب 30 درهم، وجاب لهم لعابه هما ضربوا فراقي مزيانين اللي في البطولة اللي ما قدرناش نربحوهم هنا. ربح فاس، ربح الفتح اللي ضربتنا حنايا، ربح بركان، ما خلى ما ربح اصاحبي، ربح كاع الفراقي، ربح حسنية اكادير، ربح خريب قال لي غطيح معاه، الوداد تعادل معاها لولا شي حوايج بساط انه داز معاهم بينالتيات، داروا ماتشات كبار وهما دابا ما بقاوش هما الاخرين ولا قبل الاخرين، يعني وباقيين كيتقاتلوا. يعني علاش بغيت نقول لك انا ان هذا رئيس جبد الفلوس ومشى جاب احسن لعابه اللي كاينين في هذيك الظرفية، يعني في الشطر الثاني مشى جاب هذوك اللعابه اللي les retouches. اما كون عطيناه بحال هذا البداية ديال العام، هذا كان يجيب شي حاجة اخرى. انا كنقول لكم، كنقارن لكم بين رئيس ورئيس. ما ديكاش اللي بغا نديرو طنجه معانا ولا يحطوا الفلوس وهادي، ولا غنديرو ticket 150 درهم، 200 درهم. جا جبد الفلوس، مشى جاب اللعابه اللي كاينين في السوق، احسن ما كاين، ها هو كيتقاتلوا. اما حنايا كنشوفوا هنا رئيس ما فهمش والو، هنا جا طو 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 تي تي تي، انا وانا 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 وانا. مشى دابا جبد 17 مليار، عرف شكون داها، جبد dossier. في الاخر ولا كيقول لهم: لا سيدي، ما انا تنديو بنادم الحبس. وما لا سيدي، على هادشي هو رجع اللور، قال لهم: نهبط لكم السومه الخيرات. شوية قال لهم: لا بلاتي، هادي خفنا بنادم من خارج. وهادي بزاف ديال الاكراهات اصاحبي، بزاف اصاحبي. هذا من الشق ديال الرئيس اللي النائب ديالو ما كاينش، اللي ناطق رسمي ما كاينش، يعني ادارة فاشله، تسيير فاشل. وتخيل ما وصلت بنا الدرجة ان الجمهور ولا ضد الجامعه، وباش تكون ضد الجامعة شي حاجة اللي صعيبة بزاف، فهمتيني؟ وكتشوف باللي الادارة ضدك، انت ضد الجامعة والادارة كتقول لا، الجامعة مزيانه. تناقض، يعني الرئيس ولا المكتب ضد الجمهور ديالو. الجمهور شنو من رباح عنده؟ الجمهور plaisir منه كيشجع لك هذيك الفرقه. راه فيه جمهور ما يمشي يريح، ما يشجعهاش كاع، يتفرج فيها وعاود المخ تاعي تفرقع مع هذيك الفرقه، فهمتيني ولا لا؟ بزاف الهضرة اللي كتقال، انا عارف الهضرة اللي كتقول هي اللي باغي تقول نتايا، فهمتيني ولا لا؟ انا ماشي حنا ما كناش باغي نهضروا، ولكن ملي شفنا ان دابا صافي السفينة غرقات والراجل تقسات من كاع المنافسات، راه ما بقى ما يتقال. صافي، هادشي اللي كاين غتقول، الصراحة اللي كاينه غادي تقولها، فهمتيني ولا لا؟ هادشي اللي كاين غتقولو. مشيتي دبرتي اللعابه من ما بغيتي. شوف، تسيير هاوي، هذاك الشيء اللي سمعناه النهار الاول ما كانش، فهمتيني؟ اخر ايام زيات اصاحبي، زياد دار ال commerce والبيع واشترى وما طلبش وما دارش الراجع معنا. وتجي شي كتقول انا عندي الفلوس، انا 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 انا، كاع المنابر دازت عليهم. فيما يعيط لك شي واحد تم غادي تجري عنده، فرحان باغي دوز، مش داك بنادم كيبان لك باللي كان عنده الفلوس وباللي ما كانش مشهور، ما كيعرفو حتى شي واحد. راه اخي بحاجة يكونوا عندك فلوس وتكون لاباس عليك وكتوز قدام الناس ما كيعرفوك، راك تحس بشي حاجة ناقصه، راك تحس اصاحبي بشي حاجة اللي ما يمكنش. وصل الهدف ديالو، عرف من اين تؤكل الكتف. وصراحة ما نكذبش عليكم، كنا كنضحكوا على واحد الناس اخرين كيتسرحوا، ولينا حنا اللي كنتسرحوا بهذا المعنى هذا، فهمتيني؟ مع احترام، ماشي والله، فهمتيني؟ الراجل كانت كتجي، الراجل جابت، ولينا كنهضروا على التحكيم. انت ما ندويش على التحكيم واخا نشوف فرقتي كتظلم. الراجل في 99 ضد الترجي راه الظلمات، راه الظلمات، وجري عندهم من دقيقة واحد هو خارج بحمراء، ومشاو جابوا العصبه، ما تشكاوش من التحكيم لا من والو، فهمتيني؟ جابوا القاب صاحبي خياليه، وتجي تقول لي التحكيم. حنا ولينا، شوف، ولينا حتى حنا اللعابه ولينا عاطينهم فين يهضروا. ولينا، شوف، حتى حنايا كاش ورقة ب1000 ريال، لاش ناخذ ورقة ب1000 ريال؟ لا لا، ياخذ بوها، دير 30 درهم ولا سير بحالك. عندك فلوس جبد ولا سير بحالك. لا كنتي غتسير ليا بهاد الطريقه، خلي الجمهور هو اللي يسير، نديرو شي لجنة ديال الجمهور هي اللي تسير. شوف، هذا هو المنظور ديالي. اما من ناحية اللاعبين، هذاك مذكور، شوف، راه باقي يلعب في الراجا. شوف، راه حنا كراجاويين راه صافي، فهمتيني؟ الا كان كيلعب هذاك في الراجا، نهبط واحد من الجمهور غيلعب احسن منه. هذاك يرثى له، هذاك لاعب لا معنى له، لا معنى له. هذاك مذكور، هذاك الهبطي لا يمكن انه يبقى في الراجا، فهمتيني؟ الهدهودي هذيك الطريقة اللي خرج بها، يمشي الله يسهل عليه، فهمتيني؟ الزنيشي راه بارك عليه تا هو، كنشكروه بزاف. الزنيشي الله يسهل عليه تا هو، يخليه باش يقلب على راسو. هاد العصبة راه ما غيجيبهاش في الراجا، فهمتيني؟ يعني باقي فيما يدار باش يقلب على راسو، يرجعو غايه، فهمتي؟ شي لعابه يمشيو في حالهم، يعني اللعابه هذاك حدراث الله يسهل عليك اخويا، هذاك troisième goal ولد فلان، سير الله يسهل عليك حتى. شي لعابه بزاف اليوم كنشوفوا اليوم بنادم ما كانش في المستوى. tactique ديال المدرب، واش كيبني لك على خابق؟ واش باغي يجيبها بالخابق؟ واش ال centrage؟ ما يمكنش، ضربه ضربه والخدمة ما كايناش اصاحبي، الخدمة ما كايناش. واحد الناس راه ولفوا انهم يمشيو في العصبة demi-finale. حنا العام اللي جاي لقانا retard. خويا، ريح ليا مع راساتك. انا العام الجاي ما باغي والو، باغي الراجا غير تقاد. هادشي اللي كاين. درنا واحد السياسة شحال هادي، كدينا الراجا، وفي الاخر ملي مشينا العصبة في الفرقة باعوا لنا كاع اللعاب. دابا ريح براسك، العام الجاي بني واحد الفرقة بدراري صغار. عندك كاميرا، جيب دراري صغار، بني واحد الفرقة اخويا، وخلينا اخويا. انا كندوي على راسي، نصبر انا، اللهم نصبر اعوام ومن بعد نجيب القاب، ولا نبقى كل عام بحال هكذا اللي يجي يضحك عليا. فهمتيني؟ وهادشي اللي كاين. وهضره مع دراجاوي اللي ضرو خاطرو بزاف اليوم. انا ما بغيت نعير، ما بغيت حتى شي حاجه. انا حاليا انتقدت وقلت داكشي اللي كاين. خلي لي الراي ديالك في commentaire وقول لي شنو بالك بهاد المهزلة هادي. واليوم راه شتفوا علينا، فهمتيني؟ وسخوا اللوغو ان فرقه قسيك عامين متابعه، راه ما يمكنش. وهادشي اللي كاين، وديما راجا الراق.